السلام عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. شوفوا البنات اللي jamais نجحت لها زلابية البنان، ولا احنا في الغرب الجزائري نقولوا له صبع القاضي. شوفوا هذه الوصفة ليكم ما شاء الله، تبعوا الخطوات والله العظيم غادي تولوا كاع ما تشروهاش، غادي تولوا ديروها في الدار، واحد البنة واحد المذاق روعة ما شاء الله. البنات صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. نروحوا المقادير وطريقه تحضير البنات. شوفوا كيفاش جاية، شوفوا طرية من الداخل ومقرمشه من برا، روعه البنات جربوها. شوفوا هنا البنات نروحوا المقادير. عندي كاس فرينه مغربل والكاس الثاني تما زوج كيسان فرينه ونص كاس سميد رطب. شوفوا البنات عندي نص مغرف صغيرة ملح ومغرف صغيرة la vanille. هي المقادير تقريبا كامل كيف كيف، بصح هي فيها les astuces، فيها اللي تتبعوا المراحل باش تنجح لكم. فهمتوا البنات؟ هنا نخلطوا النواشف مليح مليح ونخلوهم على جهة. هنا نروحوا البنات نجيبوا زوج كيسان تاع ماء. شوفوا كيما درنا الفرينة نديروا الماء. تبعوا البنات، تبعوا باش تنجح لكم والله العظيم ما شاء الله. شوفوا زوج كيسان ماء، عندي ربع كاس تاع زيت، وعندي زوج مغارف عسل. البنات العسل يعطيها هذاك اللون الاحمر، تجيكم روعه. تاكمش بكمية كبيرة، كمية قليله بصح ما شاء الله ذوقها روعه. هنا عندي هذه l'arôme تاع البنان، عطر البنان تاني يعطيها واحد المذاق روعه ما شاء الله. البنات اللي ما عندهمش ديروا في النواشف نص مغرف صغيرة قرفه، تاني تعطيها ما شاء الله ذوق. انا كان عندي l'arôme تاع البنان درتها. هنايا البنات شوفوا نردوا الخليط فوق النار ونخلوه كي يبدا يغلي، يقعد يغلي كما وريتكم البنات. نجيبوه نفرغوه على هذيك النواشف اللي درناهم زوج كيسان فرينه ونص كاس سميد رطب ونص مغرف ملح ونص مغرف la vanille. خلطوا مليح البنات كيما هكا سخونة، وخلطوا خلطوا جيدا. من بعد حطوها فوق ال potager وخدموها بيديكم، رطبوها العجينة، ما تخلوش هذوك الحبيبات تاع الفرينة وكاع تقعد لكم. شوفوا البنات معايا كيفاش راني ندير. هنا راها حامية تزلق، لازم تكوني تستحملي شوية السخانه باش تقدي ديريها. شوفوا البنات مانيش نعجن فيها ولا راني غير نرطب في العجينة، نقلع في دوك الحبيبات تاع الفرينة وكاع تولي لكم عجينه رطبه. شوفوا البنات كيفاش ترجع. تعطيكم كمية ما شاء الله البنات، سيوها. هنا نجيبوا sachet ولا هذا papier cuisson، ونجيبوا انا عندي هذه la poche اللي وريتها لكم. شوفوا البنات حتى لهنا رانا متفاهمين، هي السر تاعها كامل في طيابها البنات، ركزوا معايا. شوفوا البنات هنايا نشكلوها. انا عندي هذه la poche فيها هادو تاع السنين، اخترت هذه. هنايا البنات كي تشكلوها ماشي تمتم طيبوها، خلوها واحد الساعة ولا تنشف، خاطرش هكا راها طرية، غادي كي ديروها في المقله تتحلكم البنات. خلوها واحد الساعة هكا تنشف، كي تنشف حموا الزيت ما تطلقوله. شوفوا البنات هادو les astuces ديروهم باش تنجح لكم البنات. الزيت حموه مليح، كي ديروا الحبة تاعكم الطيب نقصوا للزيت باش ما تحمالكمش، تقعد لكم من الداخل عجين، تحمالكم من برا ومن الداخل تقعد لكم عجين. وتاني كاين خطوة مهمة نقولها لكم البنات، كي ترفزوا الحبة كيما راها حطوها في الزيت، ماشي تقلبوها، فهمتوا؟ كيما راها كرفديها حطيها في الزيت، لخاطرش لو كان تقلبيها من تحت مازال راها مشمخه ما نشفتش غادي تتحلك. شوفوا البنات كيما راها رفديها وحطيها ويجيكم ما شاء الله البنات. هنا خليت الزيت سخنت وبديت نسف، وما تكتروش البنات، ما تكتروش الحبات، خاطر شتي هما كاع يكونوا مبعدين على بعضهم بعدا يتلاصقوا. ما تكتروش الحبات، قولوا بربع حبات بالخمس حبات كما راني ندير انا. شوفوا يجيكم ما شاء الله البنات، جربوها ان شاء الله قدام شهر رمضان الفضيل، وديروها في رمضان لوليداتكم خير ما تشروها. شوفوا هنا راني نقول لكم رفدوها كيما هكا وحطوها، ما تقلبوهاش باش ما تفتح لكمش. خاطش انا جربت حبه قلبتها انفتحت لي في المقله، وخلوها تريح واحد الساعة ولا يوم بدو تقلوا فيها، تجيكم روعه ما شاء الله. شوفوا البنات هنايا من الزيت حطوها direct في الحسل. هذه هي البنات، جربوها ان شاء الله تعجبكم. اروع زلابيه بنان. انايا في رمضان شحال من خطره نديرها، كي تكون عندي الحريره كاينه وكاع، اي ندير لهم هكايا باش نفوتوا بها السهرة تاعنا. هذه هي البنات، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتكتبوا لي وتردوا لي في التعليقات. هنا ما بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم في فيديو جديد، وصفه جديدة. دمتم في رعاية الله وحفظه البنات، ربي يحفظكم. ما تنسوش ال j'aime فضلا وليس امرا، ديروا لي j'aime ربي يحفظكم، مع و commentaire شباب. مع السلامة البنات، شوفوا كيف جيت روعه.